إليك نرفع بثنا وحزننا وشكايتنا، إليك اللهم إليك اللهم نشكو ظلم الظالمين وقسوة الفاجرين وتسلط الخونة المجرمين. اللهم إليك نشكو ظلم النصارى الحاقدين. اللهم طال ليل الظالمين، اللهم طال ليل الظالمين، اللهم طال ليل الظالمين، وامتد عداء الملحدين وأينعت رؤوس المجرمين. اللهم اللهم فسلط لهم وعليهم يدا من الحق حاصدة ترفع بها ذلنا وتعيد لنا عزنا وتسقط بها عدونا. اللهم اللهم عليك بباطن الظلم والإلحاد، اللهم عليك بباطن الظلم والإلحاد، اللهم عليك بأمريكا باطن الكفر والفساد. اللهم عليك بأمريكا باطن الكفر والفساد. اللهم أنت بهم عليم، أفسدوا في أرضك وقتلوا عبادك وأهانوا دينك. اللهم أنت بهم عليم وعليهم قدير، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم سلط عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان قوم نوح. اللهم سلط عليهم ما نزل من السماء وما خرج من الأرض. اللهم فرق دولتهم، اللهم اجعلها دولا وأحزابا متناحرة. اللهم يا حي يا قيوم اجعلهم في قبضة عبادك، اللهم اجعلهم في قبضة عبادك. اللهم ثبت الأعاصير عندهم، اللهم ثبت أعاصيرك عندهم. اللهم فك أسر إخواننا المأسورين، اللهم فك أسرهم، اللهم شد أزرهم، اللهم ثبتهم على إيمانهم، اللهم اجعل التمكين لهم. اللهم عليك بمن يعذبونهم، اللهم عليك بمن يعذبونهم، اللهم عليك بمن يعذبونهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اجعل تدبير أعدائنا تدميرا لهم ومكرهم مكرا بهم. يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا سميع الدعاء، يا قريب مجيب، إننا ندعوك ونحن موقنون بوعدك وبإجابتك، فقلت وقولك الحق، ادعوني استجب لكم. اللهم استجب لنا، اللهم استجب. اللهم يا حي يا قيوم يا جبار السماوات والأرض، نسألك أن تنقذ الأقصى من قبضة اليهود،
اللهم أنقذ الأقصى من قبضة اليهود، اللهم خلصه من كل كافر جحود، اللهم قر عيوننا به وبهزيمة اليهود الحاقدين يا ذا الجلال والإكرام.